السلام عليكم عائلة لموسى، كيفكم عائلتي الثانية؟ الله يسعد مساكم. جيتكم اليوم فيديو جديد، فيديو روتين تنظيف البيت. بما انه زوجي اليوم معطل فهيك بتكون حالة البيت، يعني مثل ما انكم شايفين الجلي وجلي وغسيل وغسيل ويعني كركبة بالبيت، هاي لابد منها. وغرفة الأولاد قايمة ومو قاعدة، وغرفة النوم طبعا الأولاد كمان هيك خاربينها. فيلا خلونا نبلش فيديو روتين مسائي تنظيف حلو ولطيف وبسيط. خلونا نبلش ونكون ايد وحدة. يلا let's go. مبدئيا خلونا نبلش بالمطبخ وصلوا على الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد. هلا هيك بعد ما غسلت الجليات رح بلش اجليهم معكم. حابة كثير تعطوني افكار لليوتيوب، انا جديدة وهي اول الفيديوهات الي وما عم بعرف منتج منيح او زبط المونتاج منيح او حط صورة خلفية للفيديو او اعرف حط الفيديو بالعرض يفتح. فبدي منكم صبايا اللي بيعرف فيديو لمونتاج اليوتيوب يكون ممتاز يكتب لي اياه تحت بالتعليقات، وعلموني كيف طالع التعليقات وصورهم وحطهم باخرة الفيديو كرمال اختار اكثر 10 تعليقات يعجبوني ونزلهم بالفيديو اللي بعده. اول شي ببلش انا كله ببلش اجلي الكاسات مثل هيك بهالطريقة هاي. اليوم على اساس نساوي بيتزا، ما عملنا بيتزا لسه لهلا ما بلشت. راح اجلي الجليات وعجن العجين كرمال نزل لكم اياها بالفيديو اللي بعده، كرمال تتعلموا طريقة العجينة الصحيحة. انا تعلمتها من شيف والحمد لله رب العالمين، من يوم ما تعلمتها من هذا الشيف على اليوتيوب الله يا رب يرزقه صارت تزبط معي المعجنات 100%. فراح اعطيكم وصفة انا مجربتها، بتصير هالوصفة لكل المعجنات، وانتو خبروني اكثر حدا بتحبوه على هاليوتيوب مين. انا بحب عائلة ريتشا وننوش، بحب عائلة ام امير كمان، هي ام امير كثير بحبها وبضل تابع فيديوهاتها. فارس عاشور وفاطمة اللي بتحكي افلام رعب، هدول كثير كمان بحبهم، وما بعرف مين كمان يعني هيك على اليوتيوب، بس هدول اكثر شي بتابعهم. هلا هيك رح نبلش نغسلهم. ماما انتي الحلوة. راح زوجي والولاد، راح زوجي يظبط شغيلة كرمال شغل بكرة. ضلينا انا ولولو بالبيت كرمال نظبط البيت، لانه البيت شوفت عينكم كيف. هاي مو وقعت، خلينا نجدي اول شي نظبط المطبخ، نعجن العجينة ونكمل شغلنا كرمال اذا اجوا يتعشوا بيتزا وتكون جاهزة. بنات مين فيكم، بنات مين فيكم بس زوجها يكون معطل بالبيت، البيت عندهم بيقلب على قفا وما بتعرف تشتغل؟ اكتبوا لي بالتعليقات عشان ما اكون حاسه حالي انا الوحيدة انه بس يكون زوجي بالشغل بحس حالي وحيده. لا تنسوا تحطوا لي like please، انا جديدة هون، كثير حابة اني انا اقدر اشتغل على اليوتيوب، لاني انا بشتغل على التيك توك وكثير تعبانة من التيك توك والتنمر والناس، في كثير ناس سلبية عن جد بالتيك توك، عن جد تعبت نفسيتي منهم. فكثير حابة اصير من جماعة اليوتيوب، والله يغنيني من فضله. هون ما بتخسروا شيء، انتم بتساعدوني هون بال like وبالاشتراك، بس ما بدي اكثر منكم. الله يجبركم يا رب. بنات بدنا نساوي جيش من البنات مثل ما عندنا جيش من البنات على التيك توك. هلا رح نجيب نجدي كمان الصحون، بس رح نليف المجلب الاول عشان يضل هيك نظيف اول بالاول. هلا كمان رح نبلش جلي المعالق، بس لحظة ننزل شوي لانه كنت عم ليف المجلى. كمان شو طبختوا اليوم؟ جبتوا غراض على ولا لسه؟ والله يا صبايا ما حسيتكم ما اشتريت شي على هالعيد، لا عيد لا العيد. ادعوا لنا الله يفرج علينا عشان نفرح الاولاد بشوية اغراض على هالعيد. حتى معمول العيد والله هي جبت الجلي كرمال يعني اشط فيها الجلي مشان ما تقولوا شو هاي تفكروها مشط. هيك هيك عشان إذا كان الجلي فيه وسخ أو شي بشطف فيها الجلي. اشتريتها هي فرشاية التواليت اليوم، الله يعزكم، فرشاية الحمام اللي عم التواليت يعني خربانة. انتم من جماعة اللي بتكتروا سائل جلي ولا من جماعة اللي بتحطوا نتفة؟ في منهم عند جوازهم بصيروا بيحطوا شوي شوي، وعند اهلهم بيحطوا بحر. انا والله من نوعين، بحط عند اهلي بحر وببيتي بحر. ما بقدر اذا ما كان الجلي هيك هيك عم يرغي عم يرغي عم يرغي مزبوط، بحسه ما نظيف. هاي الصينية لا تجي دغري بالمحرنة ولا لا. هدول احسن، هدول الصابون. هلا هيك خلصت المطبخ. اول شي واهم شي المطبخ يكون نظيف. رح بلش بقى بالصالون وبالغرف. رح نبلش بغرفة النوم. شوفت عينكم اهون شي شغلة رح بلش فيها رتبها وامسح اصور لكم بعد ما تترتب عشان ما كثير طول عليكم الفيديو. هاي غرفة النوم ما شاء الله صارت ريحتها غير شكل. عم بلش هلا طب غرفة الأولاد كمان على السريع وصور لكم إياها. هاي غرفة الأولاد بعد ما رتبتها، هلا رح نكنسها سوا. هيك بعد ما كنسناها رح نمسح قدام باب الغرفة. رح نبلش بقى بالصالون. والله إني تعبت. اعطوني رأيكم بالنتيجة بالتعليقات. هيك اجا دور الصالون. هلا رح نبلش نرتبه خطوة بخطوة ونمسحه، لأنه مسحنا الغرف والمطبخ ضل الصالون. رح شيل الأغراض هلا مشان نكنس الصالون. حطيت هون، هون شفتوه مسحت صار نظيف. رح كنس هلا الصالون وبعدين امسح. والله تعبت، تعبت اليوم. وهلا رح نبلش مسح. وهي البيت صار نظيف بجنن. اعطوني رأيكم بالشكل النهائي. بحب انا بعد ما كل ما اخلص مسح البيت او تنظيف غير هيك شكل الصالون. حسيت هون القعدة احسن من هون. بالنهار لما عم بفتح live على التيك توك عم يضرب ضوء الشمس على البرداية، ما عم يقدروا يشوفوني المتابعين مزبوط او ما عم يشوفوا مزبوط، فشوفوا لي ما شاء الله الترتيب. شايفين غرفة الأولاد صارت بتشهي. هلا رح فرجيكم غرفة النوم، اعطوني رأيكم فيها كمان. وصلتوا بالفيديو لهون، لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس، وما بعرف شو هي بيقولوا لها subscribe. ايه، واذا عجبكم الفيديو حطوا لي تعليق حلو، واذا في اي ملاحظة لا تنسوا تكتبوا لي اياها بالكومنتات، ولا تنسوا تكتبوا لي برنامج مونتاج لليوتيوب كرمال اعرف اني احط الفيديو بالعرض، لاني ما عم بعرف احطه الا بالطول. وهلا اكيد اجوا الاولاد، كانوا برا مع ابوهم. اجينا شغل. جيتوا من الشغل؟ اجينا من شغل واشتغلنا. عنده ميت، عنده ميت. مين هذا عنده ميت؟ لا الكهرباء مات. مين هذا الكهرباء مات؟ مات عنده ولا شالوه بعيد، حطوه بعيد. شفتوا الكهرباء يا اولاد، انتبهوا بموت. شوفوا لولو شالوه بعيد مع بزلاوة اشتريت لها اياها اليوم او لهاي، ما بعرف شو بتقلوا. اعرفه مين كان ديس، ما اعرفه. قلبي رجعان baby. ماما وين كان ديس؟ ماما وين كان ديس؟ رح اعطيك candies.